الخير عليكم، واش راكم؟ Nouvelle aventure vers سكيكدا القل. قبل ما تفرج la vidéo ديرنا abonner، j'aime، max de partage، وزيد la cloche باش تشوف الجديد. بارك الله فيكم، نتلاقاو في سكيكدا ان شاء الله. ايا نعيش. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم يوتيوب ماسي إدار point DZ معكم toujours. كما راكم تشوفوا رانا في مشداله، راني في la ville في مشداله وصلنا. هذه هي، دوك نستناو عمي مراد يجي وربي يكون في العون ان شاء الله، طريق السلامه. رانا داخل طوموبيل مع الشيخ مراد زناز ولادو. ايا نصرو، نحي ال poupée، نحي ال poupée، voilà. السلام عليكم، مرحبا بكم. كما راكم تشوفوا رانا في ولاية بجاية، رانا دركا في ولاية جيجل، رانا في ولاية جيجل. كما راكم تشوفوا الشاطئ extra. بعد ندخلوا للميليه، ميليه نحكموا واد الزهور، ولاد عطية، زيتونه، زيتونه ونضربوها فريطه ولاد ثما يا خويا. Destination زيتونه، destination زيتونه. رانا في بلدية زيتونة، بلدية زيتونة، دايرة كما راكم تشوفوا دايرة قل normalement ولاية سكيكدا. هذه هي. و شفنا الجماعة هنايا راهم كاع هنا يشوفوا في الماتش. Toute façon هذه هي، تبعونا نروحوا نتفرجوا الماتش ونوليو عندكم. ايا سلام سلام سلام.